بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل قبري نورا وسعادة يا ربي، فتح لي أبواب الخير والرزق. اللهم نور طريقي وارزقني في دنياي يا رب، اجعل أيامي مفتحة بالنجاح. اللهم بارك لي في كل عمل أقوم به يا رب، اجعل نصيبي وفيرا ومباركا. اللهم أنزل علي رحمتك وفضلك يا رب، اجعل حياتي سعيدة ومطمئنة. اللهم فتح قلبي للخير والهدى يا رب، ارزقني رزقا طيبا وواسعا. اللهم احمني من كل شر وضيق يا رب، اصلح حالي وبياني واموالي. اللهم اجعل كل ايامي مليئة من نعمي يا رب، انصفني في كل مساعي. اللهم اجعل احلامي حقيقة ومباركة يا رب، اجعل نصيبي من الخير دائما. اللهم ارزقني الفرج والمخلصة يا رب، اجعل كل ايامي منورة برضاك. اللهم انزل علي بركة الحياة والرزق يا رب، اجعل قلبي ممتلئا بالشكر والفرح. اللهم سهل لي الطرق وفتح لي ابواب الخير يا رب، اجعل نصيبي في كل مجال مباركة. اللهم اجعل ايامي مزينة بالطمأنينة يا رب، اجعل قدري منورا ومحمودا. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فضلا وخيرا يا رب، اجعل نصيبي بالخير دائما ومتجددا. اللهم احفظني من كل حاسد ومكروه يا رب، اجعل حياتي مليئة بالسرور والرضا. اللهم اجعل ايامي موفقة ومباركة يا رب، أنزل علي فضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي في الرزق والعلم والهدى يا رب، اجعل قدري مشرقا ومباركا. اللهم ارزقني حظا واسعا وسعادة دائمة يا رب، اجعل ايامي ناعمة وممتلئة بالخير. اللهم اجعل قلبي متصلا بك ومتوكلا عليك يا رب، فتح لي ابواب الخير والنجاح والفرج. اللهم انزل علي رزقا وفضلا وبركة يا رب، اجعل نصيبي مضاعفا ومباركا. اللهم اجعل حياتي هادئة ومزينة بالنعم يا رب، اجعل قدري مفتوحا ومتوقعا بالخير. اللهم اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالرضا يا رب، انزل علي بركتك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي مشرقا كالشمس وممتلئا بالخير يا رب، اجعل قدري ومستقبلي موفقا ومباركا. اللهم اجعل حياتي فيه سلام ورضا وسرور يا رب، اجعل نصيبي مليئا بالرزق والخير. اللهم ارزقني نورا وهدى وفرحا دائما يا رب، اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالنعم. اللهم اجعل نصيبي وقدري مباركا ومنورا يا رب، اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل قدري مزينا بالنعم والفرج يا رب، ارزقني طمأنينة وسعادة دائما. اللهم فتح لي ابواب الرزق والخير يا رب، اجعل نصيبي متجددا ومباركا. اللهم اجعل ايامي مشرقة ومزينة بالسرور يا رب، انزل علي بركتك وهداك. اللهم اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك يا رب، اجعل مستقبلي ناعما ومباركا. اللهم ارزقني خير الايام والرزق والسعادة
يا رب اجعل حياتي هادئة وممتلئة بالطمأنينة. اللهم افتح لي كل باب مغلق برحمتك. يا رب اجعل نصيبي في الخير والهدى والفرج. اللهم اجعل قدري موفقا وممتلئا بالنعم. يا رب انزل علي فرحا وسرورا وبركة. اللهم اجعل ايامي ناعمة ومزينة بالخير. يا رب اجعل حالي متحسنا ومباركا. اللهم ارزقني رزقا واسعا ومباركا في كل شيء. يا رب اجعل نصيبي دائما وممتلئا بالفرج. اللهم افتح لي ابواب الخير والرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم اجعل ايامي موفقة ومزينة بالرضا. يا رب انزل علي بركتك وفضلك دائما. اللهم اجعل نصيبي مضاعفا وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري موجها الى النجاح والسرور. اللهم ارزقني في الدنيا والاخره فرجا وسعاده. يا رب اجعل حياتي مزينه بالطمانينه والنعم. اللهم اجعل ايامي مباركه ومتوقعه بالرزق. يا رب انزل علي فضلك ورحمتك وهداك. اللهم اجعل نصيبي في كل مجال مباركا ومنورا. يا رب اجعل قدري متسعا وممتلئا بالخير والفرج. اللهم ارزقني نورا وهدى والسعادة دائما. يا رب اجعل ايامي ناعمة وممتلئة بالرضا والخير. اللهم اجعل نصيبي وقدري مشرقا ومباركا. يا رب اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك دائما. اللهم اجعل ايامي موفقة وممتلئة بالنعم والرزق. اللهم اجعل نصيبي في كل خير مباركا ومنورا. يا رب ارزقني فرحا وسرورا وسلامة دائما. اللهم اجعل قدري مشرقا ومباركا برحمتك. يا رب اجعل نصيبي وحياتي مزينة بالخير والسرور. اللهم اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالنعم والفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والهدى والرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل قدري نورا وسعادة. يا ربي فتح لي ابواب الخير والرزق. اللهم نور طريقي وارزقني في دنياي. يا رب اجعل ايامي مفتحة بالنجاح. اللهم بارك لي في كل عمل اقوم به. يا رب اجعل نصيبي وفيرا ومباركا. اللهم انزل علي رحمتك وفضلك. يا رب اجعل حياتي سعيدة ومطمئنة. اللهم فتح قلبي للخير والهدى. يا رب ارزقني رزقا طيبا وواسعا. اللهم احمني من كل شر وضيق. يا رب اصلح حالي وبياني واموالي. اللهم اجعل كل ايامي مليئة من نعمي. يا رب انصفني في كل مساعي. اللهم اجعل احلامي حقيقة ومباركة. يا رب اجعل نصيبي من الخير دائما. اللهم ارزقني الفرج والمخلصة. يا رب اجعل كل ايامي منورة برضاك. اللهم انزل علي بركة الحياة والرزق. يا رب اجعل قلبي ممتلئا بالشكر والفرح. اللهم سهل لي الطرق وفتح لي ابواب الخير. يا رب اجعل نصيبي في كل مجال مباركة. اللهم اجعل ايامي مزينة بالطمأنينة. يا رب اجعل قدري منورا ومحمودا. اللهم ارزقني في الدنيا والآخرة فضلا وخيرا. يا رب اجعل نصيبي بالخير دائما ومتجددا. اللهم احفظني من كل حاسد ومكروه. يا رب اجعل حياتي مليئة بالسرور والرضا. اللهم اجعل ايامي موفقة ومباركة. يا رب أنزل علي فضلك ورحمة.
ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي في الرزق والعلم والهدى. يا رب اجعل قدري مشرقا ومباركا. اللهم ارزقني حظا واسعا وسعادة دائمة. يا رب اجعل ايامي ناعمة وممتلئة بالخير. اللهم اجعل قلبي متصلا بك ومتوكلا عليك. يا رب فتح لي ابواب الخير والنجاح والفرج. اللهم انزل علي رزقا وفضلا وبركة. يا رب اجعل نصيبي مضاعفا ومباركا. اللهم اجعل حياتي هادئة ومزينة بالنعم. يا رب اجعل قدري مفتوحا ومتوقعا بالخير. اللهم اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالرضا. يا رب انزل علي بركتك وفضلك ورحمتك. اللهم اجعل نصيبي مشرقا كالشمس وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري ومستقبلي موفقا ومباركا. اللهم اجعل حياتي فيه سلام ورضا وسرور. يا رب اجعل نصيبي مليئا بالرزق والخير. اللهم ارزقني نورا وهدى وفرحا دائما. يا رب اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالنعم. اللهم اجعل نصيبي وقدري مباركا ومنورا. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين. اللهم اجعل قدري مزينا بالنعم والفرج. يا رب ارزقني طمأنينة وسعادة دائمة. اللهم فتح لي أبواب الرزق والخير. يا رب اجعل نصيبي متجددا ومباركا. اللهم اجعل أيامي مشرقة ومزينة بالسرور. يا رب أنزل علي بركتك وهداك. اللهم اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك. يا رب اجعل مستقبلي ناعما ومباركا. اللهم ارزقني خير الأيام والرزق والسعادة. يا رب اجعل حياتي هادئة وممتلئة بالطمأنينة. اللهم افتح لي كل باب مغلق برحمتك. يا رب اجعل نصيبي في الخير والهدى والفرج. اللهم اجعل قدري موفقا وممتلئا بالنعم. يا رب انزل علي فرحا وسرورا وبركة. اللهم اجعل ايامي ناعمة ومزينة بالخير. يا رب اجعل حالي متحسنا ومباركا. اللهم ارزقني رزقا واسعا ومباركا في كل شيء. يا رب اجعل نصيبي دائما وممتلئا بالفرج. اللهم افتح لي ابواب الخير والرزق والسرور. يا رب اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والخير. اللهم اجعل ايامي موفقة ومزينة بالرضا. يا رب انزل علي بركتك وفضلك دائما. اللهم اجعل نصيبي مضاعفا وممتلئا بالخير. يا رب اجعل قدري موجها الى النجاح والسرور. اللهم ارزقني في الدنيا والاخره فرجا وسعاده. يا رب اجعل حياتي مزينه بالطمانينه والنعم. اللهم اجعل ايامي مباركه ومتوقعه بالرزق. يا رب انزل علي فضلك ورحمتك وهداك. اللهم اجعل نصيبي في كل مجال مباركا ومنورا. يا رب اجعل قدري متسعا وممتلئا بالخير والفرج. اللهم ارزقني نورا وهدى والسعادة دائمة. يا رب اجعل ايامي ناعمة وممتلئة بالرضا والخير. اللهم اجعل نصيبي وقدري مشرقا ومباركا. يا رب اجعل قلبي متصلا برضاك وحكمتك دائما. اللهم اجعل ايامي موفقة وممتلئة بالنعم والرزق. اللهم اجعل نصيبي في كل خير مباركا ومنورا. يا رب ارزقني فرحا وسرورا وسلامة دائمة. اللهم اجعل قدري مشرقا ومباركا برحمتك. يا رب اجعل نصيبي وحياتي مزينة بالخير والسرور. اللهم اجعل ايامي متوسعة وممتلئة بالنعم والفرج. اللهم اجعل قلبي مشرقا بالطمأنينة والهدى والرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله واجعلني من الموفقين برحمتك وارحم الراحمين.